Bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo. La vidéo d'aujourd'hui غادي نهضروا فيها على le tissu épithélial. Déjà حنا راني دابا في l'histologie, درنا introduction لهاد لو مود هاد l'élément plutôt, وقلنا بلي غادي نهضروا على بزاف ديال الانواع ديال التيسو. اليوم غادي نديروا introduction لو tissu épithélial. اي دونك اون كومونس. شنو هو لو تيسو ابيثيليال؟ كيفاش نقدروا نتخيلوه؟ كنسمعوا تيسو ابيثيليال ولكن ما كتدخلش لينا لعقلنا. شنو هو هذا؟ فين كاين؟ بغينا نتخيلوه كيفاش داير. كنشوفوا لي شيما في القسم ولكن ما عرفناش شنو هو. لو تيسو ابيثيليال هو واحد النسيج اللي كنلقاوه كيغطي لينا لي سورفاس اكسترن و انترن ديال لو كور وديال لي زورغان. شنو هما هاد لي سورفاس اكسترن وشنو هما هاد لي سورفاس انترن؟ لي سورفاس اكسترن ديال لو كور ديجا حنايا كاورغانيزم لي سورفاس اكسترن ديال لو كور ديالنا هما اللي كيكونوا اون كونتاكت افيك لو ميليو اكستيريور. مثلا لا بو الجلد ديالنا راه هو اون كونتاكت مع الميليو اكستيريور، مع المحيط الخارجي ديالنا. دونك هاد لا بو ديالنا راه مكونه من واحد ليبيثيليوم. لي سورفاس انترن ديال لي زورغان، مثلا نعطيو مثال اللي ساهل بزاف، لو تيوب ديجيستيف ولا لوزوفاج ولا غير لا بوش، الفم ديالنا راه لداخل كاين الخوا، راه سي اون كافيتي. دونك راه هذا سي ان ميليو انترن ديجا، كو سو سوا لا بوش، لوزوفاج، لي ستوما، لي انتستان، لو سيستيم ديجيستيف ديالنا راه كامل راه فيه دي كافيتي لداخل، و ميم دوطخ اورغان، ماشي بالضروره لو سيستيم ديجيستيف. انا غير عطيت ان اكزومبل بالسيستيم ديجيستيف. دونك لداخل غير الا شدينا غير الفم ديالنا راه كاين ان ابيثيليوم اللي كنسميوه الابيثيليوم بوكال، هو اللي كيغطي لينا لا سورفاس ديال هاد لا كافيتي هادي. دونك لي ابيثيليوم هما دي تيسو كي تابيس لي سورفاس اكسترن اي انترن ديال لو كور وديال لي زورغان. مناش مكون هاد لو تيسو ابيثيليال؟ ديجا راه قلنا بلي ان تيسو هو واحد لونسومبل ديال لي سيلول. بيان سور حتى لو تيسو ابيثيليال هو واحد مجموعه ديال الخلايا اللي عندهم دي كاركتيرستيك بريسيز. بحالاش؟ اولا ils sont juxtaposés، يعني سيلول حدا سيلول، سيلول حدا سيلول، اي جوانتيف، ils sont liés مع بعضياتهم بواحد لي سيستيم دو جونكسيون. هادشي اللي كتعني جوانتيف، يعني مشدودين في بعضياتهم. كاين واحد لي سيستيم، واحد الانظمه ديال التواصل ما بيناتهم. سيلول لاصقه في سيلول، بيناتهم كيوقعوا تبادلات وشحال من حاجه. هاد لونسومبل ديال هاد لي سيلول هادو كي سون جوكستابوزي جوانتيف، سيتادير لي با دي سيستيم دو جونكسيون، كيكونوا سيباري دو تيسو كونجونكتيف سوجاسون بار لا لام بازال. كتشوفوا هنايا في لو شيما هاد لي سيلول اللي الفوق راه هما لي سيلول ديال ليبيثيليوم. لا لام بازال هي اللي تحت منهم مباشره، وتحت منهم كاين لو تيسو كونجونكتيف سوجاسون اللي ما بين اللي هو لو تيسو اون بو دير تيسو سونغان. مهم التيسو اللي كيبقى تحت تيسو كونجونكتيف. ما بغيتش نهضر على التيسو كونجونكتيف حيت مازال عاد غادي نهضروا عليه بالديتاي من بعد وغادي نعرفوا شنو هو. المهم هو واحد النسيج اخر اللي ما كيهمناش في هاد لا فيديو هادي. هذا هو لو تيسو ابيثيليوم. هذه هي هكا كيكون مكون. خصنا نعرفوا بانه انيرفي نون فاسكولاريزي، ما فيهش العروقه. دونك il se nourrit par diffusion à partir des vaisseaux du tissu conjonctif sous-jacent. يعني كيتغذى الا بغى يتغذى. كيفاش هاد الخلايا غيبقاو حيين؟ كيفاش غيتغذاو؟ كيتغذاو بار ديفيزيون. يعني كاينه ديك لا بازال اللي هي كتقدر دوز لينا لي نوتريمون، داكشي اللي محتاجين ليه لي سيلول من لو تيسو كونجونكتيف، من لي فيسو سونغان vers هاد لو تيسو ابيثيليال بار ديفيزيون. يعني كتكون واحد لا سيليكسيون وكتاخد لا سيلول داكشي اللي محتاجه. لي زيبيثيليوم قلنا باللي مفروقين على لو تيسو كونجونكتيف بلا لام بازال كيف ما كتشوفوا في لا فوتو. هاد لا لام بازال عندها جوج ديال الادوار. الدور الاول ديالها هو واحد الدور بنيوي، هي انها كتمكن لونكراج ديال هاد لي سيلول في لو تيسو كونجونكتيف. لونكراج شنو كتعني؟ كتعني لا فيكساسيون، كتفيكسيهم، كتشدوك لي سيلول، يعني كتمكنهم من انهم يبقاو فيكس، ما يبقاوش محركين ولا يضيعوا ولا شي حاجه. كتفيكسيهم، يبيرمي لونكراج ديال هاد لي سيلول في التيسو كونجونكتيف. و لو رول الثاني اللي هو واحد الدور اللي كتلعبوا في العمليات الفيزيولوجيه، في لونسومبل ديال لي بروسيسوس فيزيولوجيك، بحال مثلا لا ديفيرونسياسيون سيلولير، لو فلتر سيليكتيف، لا سيكاتريزاسيون. شنو كنقصدوا بلا ديفيرونسياسيون سيلولير؟ لا ديفيرونسياسيون سيلولير هي واحد العمليه اللي انطلاقا منها الخلايا كتولي عندهم واحد لا سبيسياليتي، كيتسبيسياليزاو.
واحد لو تيب سيلولار، يعني كتكون عندنا واحد الخليه باقي كتسمى اون سيلول توتيبوتونت اللي كتقدر تعطينا اي نوع ديال الخلايا، مي ملي كتسبيسياليزا كتولي كدير واحد الدور معين. ان فلتر سيليكتيف كيف ما قلت قبيله في لو رول ديالها في لا نوريتور، في لا نوتريسيون ديال لي سيلول. هاد لا لامبازال هي اللي كدير واحد لو فلتر سيليكتيف، يعني كتبقى تعزل شنو اللي تخليه يدوز للخلايا وشنو اللي ما يدوش، شنو لي موليكول اللي صالحين غينفعوا الخليه يدوزوا، اللي ما صالحينش ما يدوزوش. او لا سيكاتريزاسيون اوسي، مثلا الا تجرح مثلا او نيفو د لا بو، شي واحد يتجرح من بعد كيشوف باللي اللحم ديالو كترجع كيف كانت، دونك هذه هي اللي كتسمى لا سيكاتريزاسيون. لا لامبازال عندها واحد الدور مهم في هاد لا سيكاتريزاسيون هذه. دابا عرفنا شنو هو ليبيتيليوم، حاولنا نتخيلوه، عرفنا مناش كيتكون وشحال من حاجه. غادي نهضروا دابا على لوريجين ديالو، منين كيجينا هاد ليبيتيليوم. مي افون دابوردي هاد لوريجين ديال ليبيتيليوم خصنا نعرفوا واحد الحاجه، واحد المعلومه مهمه، خصنا نعرفوا شنو هما بعدا لي زوريجين امبريونير. يعني ملي كيكون عندنا واحد الجنين باقي في الكرش ديال الام ديالو، باقي يلاه دوز 3 ديال لي سيمين، يلاه من بعد 3 ديال السيمين ديال الحمل مثلا، هاد الجنين هذا كيتقسم لواحد المناطق ولا ديزون واحد لي فويي اللي هما واحد لي جروب ديال لي سيلول، اللي من بعد كل جروب من هاد لي سيلول غادي يعطيو لي زورغان ديال هاد لو بيبي، هما اللي غادي يعطيونا من بعد الاعضاء ديال هاد البيبي هذا. وكاينين 3 ديال لي زون، كاين لو فويي انترن، لو فويي اكسترن اي لو فويي ميديان. يعني كاين واحد لي سيلول اللي كيكونوا من برا ديال هاد الجنين، واحد لي سيلول اللي كيكونوا من الداخل، وواحد لي سيلول اللي كيكونوا في الوسط ما بين هادوك اللي من برا وهادوك اللي لداخل. دونك شنو كنسميوهم باش ندوزو نهضروا شويه سيانتيفيكمون؟ كيتسماو لوندوديرم، ليكتوديرم اي لو ميزوديرم. لوندوديرم هو لو فويي انترن اللي من بعد يقدر يعطينا لي زانتيستان مثلا، المصارن، لو فوا اي لي بومون، الكبده. بور لو فويي اكسترن هو اللي كيتسمى ليكتوديرم، اكتوديرم هو اللي غيعطينا من بعد لو سيستيم نيرفو سنترال اي بيريفيريك، وغيعطينا حتى ليبيديرم اللي هو الجلدم ديالنا. ومن بعد كاين لو ميزوديرم اللي هو لو فويي ميديان اللي كيكون ما بين هذا اللي على برا اكسترن واللي لداخل انترن، هو لو ميزوديرم هو اللي غيعطينا مثلا لي زورغان جينيتو، لي زوس، لي ميوسكل اي لي فيسو. هذا هو لو ميزوديرم. خصنا نعرفوا باللي اي واحد فينا ملي كيكون جنين راه كيتفرقوا عنده هاد لي 3 ديال لي فويي امبريونير، هاد لوندوديرم، ليكتوديرم ولو ميزوديرم. نورمالمون هادشي راه غادي تقراوه في لومبريولوجي، غير بيسك بديتو قبل انا درت هاد لو بوتي رابيل على لي 3 فويي امبريونير. من بعد كل فويي كيتسبيسياليزا وكيعطينا دي زورغان بريسي. دابا الا بغينا نعرفوا شنو هو لوريجين ديال ليبيتيليوم، هاد ليبيتيليوم شمن فويي من هادو كيجينا منهم؟ منين كيجينا هاد ليبيتيليوم؟ من الاصل ديالو. هاد ليبيتيليوم عنده واحد الكاركتيرستيك انه كيقدر يجينا من هاد 3 ديال لي فويي، يقدر يجينا من لو ميزوديرم، من ليكتوديرم ومن لوندوديرم. وباش نعرفوا بالضبط كيفاش شمن النوع اللي كيعطينا واحد النوع معين ديال ليبيتيليوم، مثلا نمشيو ليبيبلاست او لا ليبيبلاست، يعني كيعطينا هو من نقول بلاست يعني واحد لي تيسو اللي ماشي باقي جون، باقي صغير. ليبيبلاست وبزاف ليبيديرم كيجينا من ليكتوديرم، يعني لو فويي اكسترن ديال لو بيبي هو اللي كيعطينا هاد ليبيديرم هو الجلده بحال الجلد اللي على برا ديالنا. كيعطينا ليبيتيليوم دو ريفيتمون ديال لي زورغان سونسوريال بحال لا كافيتي بوكال. هاد النسيج ملي كدوزو لسانكم في الداخل ديال الحنك، هذاك النسيج راه حتى هو سي ان ليبيتيليوم. وديجا في لا سيونس ديال تي بي راكم غادي تجبدوا منه شويه وغادي ديروه في لالام وغادي تشوفوا لي سيلول ديالو كيف دايرين في الميكروسكوب. غادي جو بونس غادي ديروها في التي بي ديال لا بيولوجي سيلولير، باش ملي تكونوا كتهضروا على سيلول انيمال سيلول فيجيتال راكم غادي تخدموا بلي سيلول ديال ليبيتيليوم بوكال. ou aussi le canal anal, l'anus, المخرج حتى هو راه il est recouvert par de l'épithélium اللي l'origine ديالو لو فويي externe اللي هو l'ectoblast. من بعد كيجينا épithélium aussi من لو ميزوبلاست. منين كنقول ميزوبلاست راه كنقصد لو ميزوديرم، غير منين كنقول ميزوبلاست حيت كيكون باقي ما تسبيسياليزاش، باقي il est encore jeune.
لو ميزو اللي كيجينا من الميزوبلاست كيجيونا جوج ديال الانواع ديال الابيثيليوم، كيجينا لو ميزوثيليوم ولوندوثيليوم. لو ميزوثيليوم هو ليبيديرم ديال لو ريفيتمون ديال لا كافيتي بيريتونيال، لا كافيتي بلورال ولا كافيتي بيريكاردياك كيف ما كتشوفوا في التصاور. لوندوثيليوم هو ليبيثيليوم ديال لو ريفيتمون ديال لا لوميير ديال لي فيسو سونغان اي لامفاتيك اي لا كافيتي كاردياك، يعني هو ليبيثيليوم دو ريفيتمون ديال لا لوميير، كتعني لداخل. عندك واحد التيو داك الداخل ديالو هذيك هي لا لوميير، دونك هذيك لا لوميير تابيسي بار دو ليبيثيليوم ديال لي فيسو سونغان و لامفاتيك، العروق الدمويه والليمفاويه. وتقدروا هنا تسمعوا واحد المصطلح تقولوا لكم البروف ولا جو سي با كيتسمى انتيما. انتيما راه هو لوبيثيليوم ديال الريفيتمون ديال لا لوميير ديال لي فيسو ليمفاتيك الليمفاويه، العروق الليمفاويه الداخل ديالها كيكون مغطي بهاد اللوندوثيليوم هذا اللي كنسميوه انتيما. و بور لا كافيتي كاردياك كيتسمى لوندوكارد، هذاك الابيثيليوم كيعطيوه السميه ديال لوندوكارد. بالنسبه عاوتاني ليبيثيليوم اللي كيجينا من لوندوبلاست، يعني كنقصد لو فويي انترن، بحال مثلا ليبيثيليوم ديال الريفيتمون ديال لو توب ديجيستيف ديال لاباري ريسبيراتوار ولي توب رينو، هادو كيجيونا من لوندوبلاست، يعني من لو فويي انترن ديال لو بيبي. هادو كانوا هما لي ديفيرونت زوريجين ديال لي زيبيثيليوم. جو سي كاينين بزاف ديال المصطلحات جداد، ولكن راه غادي تعودوا عليهم من بعد، راه ما كاينش مشكل، غادي تولفوهم وكل شيء. دونك دابا ملي عرفنا شنو هو هاد لو تيسو ابيثيليال، شنو لوريجين ديالو، منين كيجينا، فين كيكون، خصنا نهضروا على واحد لا نوسيون اللي ديجا ذكرتها لا كويزيون اونتر لي سيلول. هضرنا على لي جونكسيون كيلي لي سيلول ديال ليبيثيليوم، وقلنا بلي هاد لي جونكسيون هادو راه il assure la cohésion la communication au sein ديال لو تيسو ابيثيليال، يعني كي اسيريو لينا التماسك باش دوك لي سيلول كيكونوا متماسكين مع بعضياتهم، وحتى لا كومونيكاسيون باش خليه كتقدر تواصل مع الخليه اللي حداها بهاد لي سيستيم هادو دو جونكسيون. دونك هاد لي سيستيم هادو يمكن لينا نصنفوهم على حسب لا زون دو جونكسيون، يعني ديك المنطقه اللي ديال لا جونكسيون، فين واقع لا جونكسيون، فين متصلين هاد جوج ديال الخلايا. ويمكن لينا نصنفو على حسب ليسباس انترسيلولار، على حسب الفراغ اللي كيبقى لينا ما بين خليه وخليه. منين نمشيو نهضروا على لا زون دو جونكسيون، هانتوما كتشوفوا في التصاور راني كنحاول نبسط وكنهضر بالعربيه. هاد لا زون ديال الجونكسيون منين كتكون ما بين خليه وخليه كيكونوا متصلين على واحد المنطقه اللي كتكون على واحد سو فورم دو تاش سيركولير، واحد لا تاش بيان لي تاش اللي هما على شكل دائره، تما كنهضروا على ماكولا. اما ملي كتكون لا زون ديال الجونكسيون هي عباره على واحد لا سينتور كي في لو تور دو سيلول، يعني بحال واحد السمطه اللي دايره على لا سيلول كامله، تما كنهضروا على زونولا، راه هما باينين مزيان في التصاور. منين غنمشيو نصنفوهم على حسب ليسباس انترسيلولار، يعني الفراغ ما بين خليه وخليه، القاو ثلاثه ديال الانواع. كاينين لي جونكسيون اوكلودين، لي جونكسيون غاب اي لي جونكسيون اديران. دونك هنايا لي جونكسيون اوكلودين شنو كنقصدوا بهم؟ منين كيكون عندنا ليسباس ما بين خليه وخليه نول، يعني خليه وخليه ملاصقين ما كاينش ان اسباس ما بيناتهم، تما كنهضروا على لي جونكسيون اوكلودين. ملي كيكون عندنا ليسباس ما بين خليه وخليه كبير، مثلا من 150 اونغستروم حتى ل 200 اونغستروم، هنا كنهضروا على لي جونكسيون اديرانس. ديجا ملي كنهضروا على لونغستروم غادي تشوفوا هاد الوحده بزاف في لا بيولوجي. ان اونغستروم كيعني 10 على بويسونس موان 10 متر، 10 أس ناقص 10 متر هي ان اونغستروم. ملي كيكون عندنا ليسباس انترسيلولار انترميديير ما بين هذا ديال الاوكلودنس وهذا ديال الاديرانس، دونك هنا كنهضروا على لي جونكسيون غاب. هاد لي جونكسيون غاب كيكون ليسباس ديالهم انترميديير ما بين هاد جوج، ما هو نول ما هو كبير بين وبين. دونك هادو هما لي ديفيرون تيب ديال لي جونكسيون. دابا سولون لا زون و سولون ليسباس انترسيلولار.
دابا غادي نهضروا على لي سيستيم الكبار ديال لا جونكسيون. هاد لا جونكسيون هادي تقدر تكون لينا ما بين سيلول وسيلول، يعني سيلول لاصقه في سيلول، ولكن تقدر تكون عاوتاني ما بين واحد لا سيلول ولا لامبازال. هضرنا على لامبازال، هي اللي كتكون تحت من هاد لي سيلول وكتليهم لو تيسو كونجونكتيف سو جاكسون يبيرمي لونكراج ديالهم في هاد لو تيسو كونجونكتيف، كتفيكسيهم لينا فيه. دونك بالنسبه لي سيستيم دو جونكسيون اللي كيكونوا ما بين لي سيلول ابيثيليال، ما بين خليه وخليه، كاينين ثلاثه. كاينين لي جونكسيون سيري، لي جونكسيون كومونيكونت، لي جونكسيون دونكراج. بالنسبه لي جونكسيون سيري، ديجا من لو مو سيري مزيرين، دونك il permet la cohésion ما بين لي سيلول ابيثيليال، كيمكنوا واحد التماسك ما بين هاد الخلايا ديال الابيثيليوم. ملي كنقول ابيثيليوم راني كنقصد تيسو ابيثيليال، نفس الحاجه، كيلعبوا واحد الدور ديال سودور، كيلصقوا الخلايا. و elle empêche le passage des molécules par voie intercellulaire. يعني كيحبسوا اي ماده، اي موليكول كيف ما بغات تكون انها تدوز من خليه لخليه. كيلعبوا الدور ديال واحد الحاجز، واحد لا باريير. هادو هما لي جونكسيون سيري. بالنسبه لي جونكسيون كومونيكونت، اون لو تيرم كومونيكونت جاي من كومونيكاسيون، يعني ان هاد لي جونكسيون هادو راه كيمكنوا لينا لي بيتيت موليكول انهم يدوزوا لينا من خليه لخليه، بالعكس ديال لي جونكسيون سيري اللي ما كيمكنوش لي موليكول يدوزوا من خليه لخليه. من بعد كاين لي جونكسيون دونكراج جايه من اونكراج. هاد لي جونكسيون دونكراج كيكونوا سوا دي موكولا اديرينس سوا دي زونولا اديرينس. دابا كتعرفوا شنو هي موكولا، كتعرفوا شنو هي زونولا، كتعرفوا شنو كتعني اديرينس، ما نحتاجش نشرحهم، غادي ترجعوا غادي تشوفوهم شنو هما. وكنت حبسوا الفيديو كاع وتفكروا شنو كتعني موكولا وزونولا. موكولا هما ملي كيكونوا لي تاش سو فورم سيركولير، لي تاش ديال لاديزيون بين دو سيلول سو فورم سيركولير. وزونولا ملي كتكون اون زون، اون سانتور كبيره توت اوتور دو لا سيلول. هذه صافي عرفناها. و اديرينس ملي كيكون عندنا ليسباس انترسيلولار كبير ما بين 150 و 200 انغستروم. هادشي راه قلتو غير عاودت دابا باش نفكركم. هاد لي جونكسيون دونكراج اسور لاديزيون حتى هما انترسيلولار انسي كو لو مانتيان دو لا فورم دو لا سيلول ابيثيليال. كيعاونوا هاد الخلايا ديال الابيثيليوم انهم يحافظوا على لا فورم ديالهم، وانهم يتفيكساو مزيان، وانهم تكون واحد لاديزيون، واحد التماسك ما بين الخلايا. بالنسبه لي سيستيم دو جونكسيون اللي كيكونوا ما بين لي سيلول ابيثيليال و لا لامبازال، يعني ما بين الخلايا وديك لا لامبازال اللي لتحت، كاينين جوج ديال الانواع، لي زيميديسموزوم و لي بلاك داديرونس. لي بلاك داديرونس نقدروا نسميوهم دي كونتاك فوكو، ونقدروا نسميوهم لي زاديرونس فوكال. بالنسبه لهاد لي زيميديسموزوم ولا لي بلاك اداديرونس راه عندهم نفس لو رول، كنلقاوهم او نيفو دو بول بازال. غنهضر على بول بازال وانا مازال ما هضرتش على لا بولاريتي، انا غندوز ليها دابا مباشره. لو بول بازال يعني الجزء السفلي ديال هذوك الخلايا اللي من جهه لا لامبازال، وكيربطوا لينا لا سيلول لا ماتريس اكسترا سيلولير ولا لا لامبازال، كيربطوا لا سيلول مع هذا لامبازال. شنو لا ديفيرونس بيناتهم؟ هي ان لي ميديسموزوم كي il fait il unissent la lambazale les cytokératines des molécules de cytokératine كيجمعنا لا لامبازال مع دي cytokératines alors que les plaques d'adhérence كيجمعوا لينا لا لامبازال مع دي ميكروفيلامون داكتين. هذه هي الفرق ما بيناتهم quand vous voyez sur l'image. pardon. دابا غادي ندوز مباشره باش نهضر على لا بولاريتي. لي سيلول ابيثيليال، هاد الخلايا ديال الابيثيليوم ديال هاد النسيج عندهم واحد الخاصيه، هي انهم عندهم واحد لو بول ابيكال، واحد لو بول بازال، وواحد لي فاس لاتيرال. لو بول ابيكال هو القطب اللي كيجي من الفوق، هي الجهه اللي كتكون فيغ لو ميليو اكستيريور، فيغ لو ميليو، فيغ الوسط الخارجي، هذاك هو لو بول ابيكال. لو بول بازال هو اللي مقابل معاه، هو القطب اللي كيجي من جهه لا لامبازال، اللي كيجي vers le milieu intérieur ديال le corps، مثلا vers le tissu conjonctif. بالنسبه لي فاس لاتيرال هما الجوانب ديال لا سيلول، هما اللي كيكونوا في اتجاه الخلايا المجاوره من هاد الجهه ومن هاد الجهه. هاد لا بولاريتي هي راه كتميز لينا هاد الخلايا ديال لي تيسو ابيثيليال. علاش؟ حيت عندها واحد لا فونكسيون كنسميوها لا بولاريتي فونكسيونيل، لحقاش دابا او نيفو ديال السيتوبلازم، في السيتوبلازم ديال دوك الخلايا لي زورغانيت اللي كاينين عارفين، كاين نوايو، ميتوكوندري، لاباري دو غولجي، ريتيكولوم اندوبلازميك، هادشي كامل باقي غنشوفوه في بيولوجي سيلولير.
هاد لي زورغانيت هادو كيكونوا اورينتي من لو بول بازال فيغ لو بول ابيكال. يعني لا برودكسيون ديال لي برودوي دو سانتيز، اي حاجه غتصنعها الخليه باش بوغ لي لاغي على برا، باش تلوحها لينا على الوسط الخارجي، راه كتصنع في هادوك لي زورغانيت انطلاقا من لو بول بازال فيغ لو بول ابيكال، باش في الاخر كتسكريتا فيغ لو ميليو اكستيريور من لو بول ابيكال. كيف ما كتشوفوا في لا فوتو، هذاك لو بول ابيكال هو فين كيخرجوا بحال مثلا نعطيو غير اكزومبل ديال مثلا لا سيور، العرق كتخرج للوسط الخارجي، راها كتصايب في لو تيسو ابيثيليال. دوكو لو تيسو ابيثيليال غلوندولار، حيت هي سي اون غلوند، لي غلوند سودوريبار. هادشي راه مازال غادي نشوفوه منين ندخلو نهضروا على ليبيثيليوم دو ريفيتمون، ليبيثيليوم غلوندولار. هادو الانواع اللي كاينين ديال ليبيثيليوم، غنديروا فيديو لكل نوع فيهم وغادي نهضروا على هادشي. المهم هذاك العرق كيتفرز على برا، دونك راه جا من لو بول بازال اللي كاين في جهه لو كور ديالنا، لو ميليو انتيريور ديال لو كور ديالنا فيغ ليكستيريور. هذه هي لا بولاريتي فونكسيونيل. دونك حتى هنا غادي نكونوا درنا اون توت بيتيت انتروداكسيون، مهم ماشي بيتيت مي بون. غادي نكونوا هضرنا على شنو هو لو تيسو ابيثيليال، مناش كيتكون الخلايا ديالو، كيفاش دايرين، كيفاش كيفاش كيحافظ على التماسك ديال الخلايا، خليه مع خليه كيفاش مرتبطين، خليه مع لامبازال كيفاش مرتبطين. المهم شفنا بزاف ديال الحاجات، شفنا لوريجين ديالو، هضرنا على لا بولاريتي ولا بولاريتي فونكسيونيل. لا فيديو جاي ان شاء الله غادي نهضروا فيها على لو بروميير تيب ديال لي زيبيثيليوم، ليبيثيليوم دو ريفيتمون، ولا فيديو اللي موراها غنهضروا على ليبيثيليوم غلوندولار. وبيان سور راه ما تخلعوش من لي تيرم جداد، راكم غادي تولفوهم وما غاديش يبقاو جداد، غادي يوليو قدام. و تري بون كوراج ليكم كاملين حتى لا فيديو جايه ان شاء الله.